الو، السلام عليكم، السلام عليكم. نقدم التحية تاعي الى كل الشعب الجزائري والى كل المتتبعين تاع الفريق الوطني. Bon، بالنسبة للتعثر تاعنا تاع la Coupe d'Afrique، حنا غادي ندير لكم كحوصله وكخلاصه كاع اللي راهم يهضروا هادو، parce que اليوم غادي ندير الموضوع بخصوص اسلام سليماني والى رئيس اتحادية محمد روراوة والى الصحفيين وبعد les anciens joueurs. هذه انا غادي نجمعها لكم كاع. الحاجة الاولى على اسلام سليماني، بكل صراحة مرقها بزاف، والله لا بزاف مرقها. وهذه كنت نصيحه، بالك ال message تاعي ويوصلها. بالنسبة المناصرين اللي كانوا في الغابون، باش تقول لهم زعما منافقين، هذه ماهيش en tant qu'un joueur professionnel. مساكن les supporters خاسرين دراهم وخاسرين صوالحهم ورايحين تما. وزيد en plus تانيك كاين بعض المناصرين اللي قالوا لك باللي روح تصور معنا، ما تصورش معاهم. هذه تانيك ماهيش احترافيه. Bon، ما عليناش. بالنسبة للاسلام سليماني، en tant que ملاحظة اللي رانا نشوفوا فيها في الحقيقة كاع مرتها، رانا نقول لك على les défauts تاعك، على خاطر كاين اللي راهم في القنوات، بعض les anciens joueurs وبعض الصحفيين ما يبغوش يهضروا الصح، يسكتوا كاع. وين يشوفوا اسلام سليماني راه بغا راه غادي ويضربوا عليه النح، كما قال سمير زاوي، قال parce que سليماني كاين هو يضرب عليه. Bon، بصح حنا en tant que public ونبغوا الفريق الوطني دائما في القمه، نهضروا الصح، ni X ni Y، هذا راينا، ونعطوا نهضروا حاجة اللي تكون professionnelle ونعرفوا كي نهضروا. حنا هو كنحترموك سليماني، حنا كي كنت تسجل اهداف نفرحوا وفرحتنا، بصح في هذه الاونة الاخيرة تاع مرقتها. نعطيك الاولى، الماتش تاع la Guinée، نهار match amical هربوا، كي خرجك شنفت يا ودرت حاله. الاولى، الزوجه، ال partie تاع ليزوتو، البينالتي كي راح دارها بودبوز، انت روحت عنده وعاود روحت عنده deux fois، الناس كاع شافتها، هذيك ماشي خدمة. الثالثه، الماتش تاع la Tunisie تاع Coupe d'Afrique، كي بغى يدخل بونجاح انت ما بغيتش تخرج. زيد رانا نشوفوك في les matchs تاع l'Algérie تقول انت راك تحكم فيهم، تداوس مع جواره، طوش مع l'arbitre، ما تعرف حسب روحك. وهذا فريق وطني يا محمد، انسان يا اخي يكون احترافي. ها ال partie تاع الغانا مع مصر البارح، ها راه ايو le grand joueur ايو غانا خرج في الدقيقة 28 تاع الشوط الاول، ما زعل ما والو، خمس مع l'entraîneur وجا خارج بكل احترام، parce que علاه؟ C'est le drapeau national et le respect. او تراك حاسب روحك سليماني مع الشيطان، او كنت في الشراقة او كنت في ال CRB، لا، انا مع الشيطان. او الفريق الوطني هو اللي دار لكم الاسم، الا لازم تحترم وين تكون تلعب، لازم انت تعطي العبرة للناس. بينالتي بغا يديره، ça y est، قال لي خرج المدرب نخرج، parce que الناس راهم يشوفوا، les clubs راهم يشوفوا. او دروك يقول لك هذا ماهوش discipliné، يقول شنو نديرو به حنايا؟ ايوا البارح في القناة تاع الهداف قال لها ودي هيا زعما سليماني زعما من المقربين هو يعتزل. ودي غير يعتزل، غير يعتزل، غير يعتزل. والله انا على الشيطان. حنا en tant que public كنا زعما هو كنبغوه وكل شيء، بصح هذوك اللقطات اللي كنت ديرهم ما كانش قادر يهضر عليك دروك. نقسم لك بالله، الانسان يا اخي يكون متواضع، وهذه en tant que نصيحه، لازم تكون متواضع ولازم تحط كرعيك في الماء. وقال لي مناصر واحد تصور معايا، نروح ونتصور معاه، راهم جايين من هنا مساكين. قال لي المدرب خرج نخرج، لا بغاو الاخرين ما يكونوش disciplinés، يقول لي احترامي والمدرب. او كيما داك النهار الماتش تاع كاميرون، عيطوا لك في التليفون تاع القناة تاع الهداف، انت وليت تهضر معاهم وتقول لهم انا خاطيني، انا ولد فاميليا، انا منا، normalement ما تهضرش. معاهم. هو علاش ما يعيطوش الفيغولي ولا ابراهيمي او يعيطوا غير سليماني؟ تسمى كيما هكا انت ما راكش discipliné. هم نهضروا صح؟ لا، هذه انا نصيحة راني نقدمها لك. انسان لازم يكون un vrai professionnel، هذه هي. الملاحظة الزوجة كنت الى رئيس الاتحادية محمد روراوه، رانا نشوفوا في هذه الايام هذه كاين بعض القنوات اللي طايحة عليه وروراوه لازم يرحل ومنا وهذه وهضره غير تاع كيما قال لك، كيما نقولوا زعما تاع القنوات. Bon، ما عليناش، حنا en tant que public يا مناصرين، حنا en tant que مع باقا السيد محمد روراوه، en tant que راينا الخاص، ni X ni Y. سي محمد روراوه، حنا 26 عام ما روحناش coupe du monde، 26 ans. Grâce سي محمد روراوه كي جا داكم 2010 و 2014 وداكم deuxième tour اللي يقعد في التاريخ. التنظيم تاع الفريق الوطني دروك ماشي كيما كان بكري، دروك راه كاين اموال، راه كاين طائره خاصه، راه كاين تنظيم محكم، رانا خير من les Africains كل، ماشي كيما بكري. ها بكري ما كان والو، كان داني ابراهيم، كان براري، نهضروا صح، ما كانش الاحترام ديال الفريق الوطني، كان يروحوا في طيارة normal، ربما بالك يخلص به من جيبه، صباط تاع بولا ما عندوش باش يلعب، حتى كانوا يشروه من la fédération. هاو نسو كاع هادشي. زين سي محمد راه خدم، عنده ايجابيات وعنده بعض السلبيات، بصح ما ننكروش ونقولوا باللي لازم يرحل. هادو اللي راهم يهضروا في البلاطوات هما تانيك لازم يروحوا، نهضروا بكل صراحه. هو هادو اللي راهم في البلاطو، هادو اللي راهم يهضروا، او كاش ما جبتو لنا نتوما، كاش ما جبتو لنا، ها ما جبتو والو، غير هضره بلا فايده، وما تخلوا الواحد يخدم ما والو، اللي يجي تعطو. نهضروا الصح. وبالنسبة للفريق الوطني، حنا زعما رانا مع باقا تاع سي محمد روراوه، وغادي نقول بحاجة، سي محمد روراوه كون يوخر من ال fédération، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، وانا راني نقولها ونعاودها، ال football algérien سيدي هو ال profond، يهود التحت، واللي غادي يجي عندها خاتم سليمان هيولي كيما الاولى، تولي كيما كوري غالب. حنا ماذا بينا استقرار والاستمرارية، هذا هو الصح، على خاطر التسيير تاع الفريق الوطني كي جا رئيس الاتحادية زين درنا هو القانون تاع البهاماس، شكون يدير هذا؟ كاش واحد président من اللي فاتو دارو القانون تاع البهاماس، هو اللي خدمنا باش روحنا coupe du monde، روحنا جوج خطرات، وراه عندنا زعما des joueurs زعما ما شاء الله راهم يجونا en tant que des Algériens وراهم يمثلوا هذا الراية وسبحان الله. وهاد الناس اللي راهم يهضروا المحلي ما توفر المحلي ما عندناش، تروح لل public برا، روح يجي اي صحفي معايا نروحوا برا المحلي، نقسم لكم بالله لا مستوى ضعيف، يبان خطر بعد ما يزيد يبان. ها راه المحليين، ها راه بالخيطه دخلها premier match دار dégâts، ها راه بالقروي دار dégâts في نيجيريا ودار dégâts contre موريتانيا، مستوى ضعيف. ولا كنقولوا على رواحنا، على حنا ما نعرفوش بالو، نعرفو. وبالنسبة كاين بزاف ناس اللي راهم في les plateaux يبقوا يهضروا يقول لك صح من جهة الفريق الوطني وخدم، بصح من جهة ال football هنا هي ما خدمش. اتحادية تسير ماشي تكون جواره ولا روراوه ولا قرباش يروح يكون لك يجيب لك جوا الفريق الوطني، الا لازم على les clubs هما اللي يخدموا، هما اللي imposent و، هذه في العالم كاينه. هاو انتو شفتوا العالم président fédération يكون جوار، هو كلام نعملوا الشيطان. وانا قلتها ونعاودها، لازم وزارة الشبيبة والرياضة دير لهم des centres d'information في chaque club، على خاطر بزاف يقول لك. غير يجيب. لازم مراكز تكوين، بلا مراكز تكوين والله ما تخرج، والله ما تخرج. هو في كاع les clubs ويخدموا على المدى البعيد، يكون فيها président، manager، مدرب، على الاقل يخدموا 5 6 ans à long terme، ويخدموا بالفئات الشبانيه ويطلع. ماشي joueur ما يعرفش يدير un contrôle de balle نروح نعطيه 200 300 مليون ومخلي فئات شبانيه. هو هيا من بعد تحصلوا في روراوه، تحصلوا في روراوه. روراوه انا ماذا بيا نقول له التهى بالمنتخب الوطني، و les présidents des clubs هادو راهم هنا، هما اللي يديروا التكوين وهما اللي imposent، ماشي روراوه. روراوه هذاك لا يخلف عليه، لو كان ماشي هو حنا 26 عام coupe du monde ما روحناش، كنا coupe d'Afrique وما نروحوش. بصح هو اللي جاب الرهبة تاع الفريق الوطني، malgré تعطلنا هاد الخطره، بصح كيما قال لك معليش. حقيقة هو خطأ كي جاب المدرب هذاك راجيفاك. انا من النهار الاول ما نجيبهاش هذاك راجيفاك بكوش، ايوا هذا مهلول. نهضروا الصح في هذه، رئيس الاتحادية غلط شويه. كان النهار الاول كان يجيب لنا رونار، رونار هارا في المغرب. حنا عندنا équipe خير من المغرب، شو المغرب مع Côte d'Ivoire؟ parce que علاه؟ entraîneur كي يوقف في الميدان مدرب بابا ويدير معاه staff تاع مستوى. هذه اللي غلط فيها. كيما هذاك نخيز حنا نحترموه، بصح ما عندهاش مستوى. لا، الا لازم au moins يكون un ancien joueur، un ancien joueur يكون مليح، compétent، كلشي، ويعاون المساعد. ومعليش المدرب هذا جديد، الا جاب كاع مساعد معاه ويكون معاه l'ancien joueur معليش مليحه. كيما وين كان حاليلوزيتش كان معاه نور قريشي وتصفوت، هادو normalement كون قعدوا. او كيما نور قريشي، نهضروا الصح، c'est un ancien joueur algérien ولاعب في المستوى العالي يا خويا، وكان مع عبد الحميد تصفوت كان دعوه تمشى، كون هذاك le staff كون قعد. هذه هي. اما بالنسبة لنا حنا رئيس الاتحادية خدم، وحنا رانا مع بقاء رئيس الاتحادية ومع الاستمراريه. نهضروا صراحة نيشان، هذه هي. خدم والواحد ما ينكرش هذا. وال championnat تاع هنا les clubs هما اللي forment وهما اللي يديروا كل شيء، ماشي joueur نعطي 300 مليون خلينا الصغار. لا، او على ما تعرفوش هذا الشيء ولا تعصلوا كيف رو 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 نحن الشيطان. ومن بعد ثاني بعض الصحفيين وبعض les anciens joueurs قال لك حاليلوزيتش ايا قال لك روراوة جاب لها كيف هذا c'est faux. روراوة عمرها ما طرت entraîneur. نهار حاليلوزيتش الصحافة و les anciens joueurs كلاوهم الهضره، كلاوهم الهضره. حاليلوزيتش كليتو نتوما بالهضره، غوركيف كذلك نتوما كليتو بالهضره. الجرائد في القنوات: ارحل غوركيف، ارحل غوركيف. حاليلوزيتش ثاني كليتو بالهضره، هذا شرح حسب روحه وما راش يهضر معانا. هاو انتم راكم تطردوا في les entraîneurs ومن بعد تحصل في روراوة. حاليلوزيتش نهار اللي جا، نهار مور la coupe du monde، سي محمد روراوة قال حاليلوزيتش le mois février، قال له لازم تعطيني l'accord تاعك، parce que كانت ال contrat تاع وحيد كانت في جوان 2014 مور la coupe du monde، وحنا سيبتوب عندنا qualification coupe d'Afrique. قال له لازم يا اما تكمل بي تزيد معايا contrat ولا ندبر على روحي. حاليلوزيتش كان مدبر على روحه و signa le contrat 2 ans مع ترابزون سبور. نهار mois de juin راه كي جاب كيف راه قال لك جاب لها مدربيه. لا، c'est faux. حاليلوزيتش signa ال contrat تاعه وراه دبر على روحه، parce que ما كانش عندنا الوقت. هاو تحصلوا في روراوة صح. وبالنسبة للكوركيف، كوركيف هو ما حوزاش، الصحافة هما اللي يحوزوه كل يوم، كل يوم، كل يوم. رانا نشوفوا القنوات التلفزيون: كوركيف معلم، ها حكم، ها ما حكم والو. ما نعرفش، انتوما اللي ما حكمتوا والو وما درتوا والو. كوركيف محمد زين الدين زيدان قراش هو راه. ديدي شو وراه معلم. حنايا ماذا بينا باش تكون استقرار ويكون استمرار ونديروا اعاده النظر، ورانا نطالبوا باش يكون مدرب كبير ويكون مع staff technique في المستوى. ومازال عندنا تصفية تاع كاس العالم، بالك باذن الله بالك هو تاهلوا وشاو لها هاد الخطرة الا تكون la discipline. هذه هي، هذا هو. وحنا هذا رانا نمدو حنا راينا كتريه بخصوص الفريق الوطني، والناس ما يضحكوش علينا. هذا.